البواخر تواجه تحديات هائلة عندما تكون في عرض البحر، خاصة أثناء مواجهة الأمواج العاتية. تخيل أن السفينة رغم حجمها الضخم تبدو كأنها لعبة صغيرة تتأرجح وسط أمواج تتصاعد مثل الجبال. الأمواج لا ترحم، قد يصل ارتفاعها إلى عشرات الأمتار، مما يجعل الباخرة تواجه لحظات حرجة حيث تميل بشدة وتتعرض لصدمات قوي. في هذه الظروف يجب على الطاقم أن يظهر أعلى درجات الخبرة والهدوء. التحكم بالسفينة يصبح مهمة دقيقة جدا، حيث يتعين على القبطان توجيهها بزاوية محددة لتجنب انقلابها أو تعرضها لأضرار جسيمة. الصعوبات لا تتوقف هنا. الرياح العاتية تصاحب الأمواج، مما يزيد من الضغط على المحركات ويدفع السفينة للانحراف عن مسارها.